المهم اختي قالك دوزي تفطري الا بغيتي تفطري. حط داك الشيء وريحي تاكلي كولي، خلينا من التخربيق، يكون فيه الشراب ولا يكون فيه اللي كان. كل يونس كون. قول بسم الله وكولي. يونس كيفطر على الصباح، انا ما كنقدرش. شي مازال كون قلتي هاد الفريز هذا فيه يقدر نتيق. ها. مازال كون قلتي confiture. نتيق. خبز خبز ما تندونش انايا. شحال هذا؟ شحال هذا؟ 40 درهم. شحال فيه محبه؟ 10. يقول لي 40 ريال tournée العضه، 40 ريال العضه غالي، يقدر يكون فيه. حلف غالي غالي. عرفتي الا كان فيه كاع السكريه مساكن غيمشيو يديروا الصف على هاد الخبزه، ما كتجيو يديروا قطعه والله. غدا تلقاو. نبدا ناكل غير قطعه انا. اويلي ضحكني البنات والله الا نواتني واحد السيدة. دابا المشكلة شاريه انا جوج باكيات، ما شارياش غير وحده. ولا واحد الكلمة تيقي. نتيقك. ولا لا عاد ولا عجبني انا ما كنتش غناكل دابا. حق الله قال لك راه معجون بالشراب، ما تبقايش تاخذيها فاطمة. يسكروك حلالا طيبا وديروا التقليد هما حنا مالنا. اويلي. والله انا كون ما قلتيهاش هي بقيتي تتعرمي لي هنا. ودابا السيد قال لك ملي قلتي لي عاد ولا نولي ناكلو. ويلي مشكلة هادي وحق الله العلي العظيم، والله الا مشكلة. المهم شوف يونس قال لك بغا كيدير الكشكوشه في سبحان الله ما عنديش الشهية، انت كلشي محطوط ما قدرتش نفطر البنات، والله ما قدرت نفطر. نقول لك والله والو ما قدرتش. هذا الخبز هذا فين هو؟ هذا فيه السمك ولا فيه شيء. شوف فاطمة عرفتي الريحة ديال الشعير والسانوج. يا البنات الا تصدمت انا، قال لك الشراب وقال لك الراجل بقى يتحطيه ليا كل صباح، كون كان كيصحابني كون كليته. هذا شراب من شعير حلال طيب. يونس وليت تاكلو دابا؟ عندي معايا الطوموبيل مرة مرة نبقى نقيد. نبقى في كيسه كويسة صراحة. حمار. وين ولا راه بصح يا يونس. تلقى الشراب يبيعوا تيدوير واش تيحمق، راه خميره بلديه هذيك الريحة ديالها بحال الشراب. قرا قرا شنو كاين في ديك les ingrédients. اش هما غيقول لك راه حنا قادرين فيه لا نكون ما كاينش لا نقول واش صرا كحول. لا والله الا قالت لي بصح فاتي ردي منه البال. كاين شي شراب كيتعجن بالخبز، شي خبز كيتعجن بالشراب. بالحليب ها هو pain de lait. ايوا اختي الحليب حشومه عليك، خلعتيني والله ما قدرت ناكلو. قال لك يونس بالشراب، قال لك غيبقى ياكلو. لا هذا معجون بالحليب. كون كان بالشراب تاكلو. علاش؟ انا اللي مصاوبو. المهم البنات هذا هو فطورنا انا ويونس اليوم جالس في الدار. المهم كل حاجة من يقسم الله. بالنسبة للناس اللي قالوا لي فاتي هذا راه مصنوع من الشراب، شنو تقول يا يونس؟ نقول على مصنوع من الشراب. شوف يا يونس هذا هو اللي غنبقاو ناخذو من اليوم. ملي سمعت على هذا الخبر رجعت حليمة لحتى قديمة. الخبز نسكرو في الخبز ماشي مزيان. لا وحق الله وخديتو البنات ب 40 درهم. من اليوم نبقاو ناخذو غير عقلي عليه. واش بصح كاين شي خبز كيتعجن بالشراب يا يونس؟ الناس باش يبقى. واش بصح ما كرهناش. ولا لا ما كرهناش. حلال. ويلي يا البنات انا بعدا تصدمت وحق الله العلي العظيم والله. حتى انا ما كليناش نعطيوها لإليزا من ثاني لينا صالون. نعطيوها. ودابا حط لك الشرا يونس فوق الطبلة، حطو في الاخر. الطبلة نقية ومعقمه راه ما عرفتش ندير. وانت يا اختي يونس راه كان واحد السكيره سبحان الله تزوج بيا انا ويعفو عليه الله تاب. كان يا اختي كيطير مع هاد السيد هذا، هاد السيد هذا راه كان كيطير مع الطيور وكان كيطير، والعذاب اللي دوز عليا يا البنات راه ما بلاش يونس نهضر، راه ما كانش شي وحده تقدر تصبر. الشرجم ما طليش منه، صحابات ما كاينينش، الحمام ما تمشيش ليهم. كان واحد الانسان نرجسي كان مدوز عليا العذاب، وتا انا صبرت وكنت باقا صغيرة، تزوجت على 17 عام. وشحال كانت في عمرك؟ 25 ولا كانت شحال؟ 22؟ 50. 50؟ وحق الله سبحان الله. وكان مبلي، وكان صراحة علاش انا كنقول العيالات تصبروا، اللي عندها الوليدات تصبر، ربي كيهدي كيهدي كيهدي. ماشي تقولي لا راجلي انا كيطر مع الطيور نمشي نفك معاه ولا ادعي ليه بالهداية ورب. ما تدعيش ليه بالهداية. شنو باش تدعي ليه؟ سير غيتسال story. انك لن تهدي من احببت. دابا السكيريه يعرفوها يونس، ماشي يبقاو ياخذوه. ياخذوا السكيري، غياخذوه وغيستوكيو، غياخذوا منه بزاف وغيستوكيو عندهم في الثلاجه. والله يعفو على اي واحد. يونس راه كان اختي، يعفو عليهم. يونس اختي راه كان بلي سبحان الله. شربت انا خليل صافي. خليني نهضر. يونس كان سكاي، كان واحد السكيري ما قال لي منين جيتي والكاله. سبحان الله، نهار كيبغي راه ربي يعفو على شي حد كيعفو علينا. نهار جيت تزوجت بيونس لقيتو كيشرب، سبحان الله. تزوجت به، سبحان الله، هزيتي واحد وحطيتي واحد. واش قدام نربحها يونس انا ولا قصتي زوينه؟ ما نقدرش نقول لك هادشي هذا. علاش؟ صافي، خلي داك الشيء سكري. وي، على السكري منا لقينا الكنز. تيقول لك le secret est un sacré. والله سبحان الله، دابا شي يونس طابة ما ينفعهاش، ما يقدرش. سبحانك يا اله، والله قدامي قدام الربح عليك يا يونس. ضرب على هنا. ايوا كليتي يا يونس بصحتك وراحتك. شنو قال لك غادي شنو غتشري؟ الله يخليك، اللهم لك الحمد. وانا فطرت، انا مازال كاع ما فطرت. واش حسيتيني على الفطور ولا؟ لا، ما حسدكش اخويا. تمشي تشري منه؟ سبحان الله، كاع ما كنحملو والله البنات، ما كليت منه تطريف، ما عرفتش علاش. وغالي، شحال شريتي هذا؟ خديته ب 1660 والله. والله ما ناخذو انا. كنا تناخذو الكبير ب 1600. الكبير ب 100 درهم كنتي. هذا ما فيهش شكل. عقلت يونس ليامات قلبت عليه تماره كامل. فاش كنتي كنا يلاه مزوجين، كنتي كتجيب لي الكبير. شبعت انا من هذا الشيء هذا الصراحه. هذا هو، هذا تيعجبني، هذا ماشي لحم ديك الرومي وديك الصفار. زعما هذاك اللحم والنبق، والله ما اللحم. الا كان ديال الحلوف حتى هو ماشي شغلي انا. المهم ماشي شغلي. المهم غتاكل. المهم انا الله يجعل ذنوبي انا على رقبته، كاتبين فيه حلال. وهذا الراجل تنعرفو مؤمن، هذا الراجل هذا ديما تنعرفو مؤمن. غادي اسمعي دابا. علاش ما تدعيش ليه بالهدايه؟ ما تدعيش ليه بالهدايه حيت قال لك الله تعالى انك لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. كيفاش زعما؟ لانك انت هذاك اللي عزيز عليك ما يمكنلكش تطلب عليه الهداية وتهديه، والله ما غيهديش. هو اللي خصو يبغي الهداية باش يهديه ربي. ما فهميش بغيت نقول لك؟ انك لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. من يشاء، اللي بغى يتهدى. انت ما بغيتش تهدى، واش تقول يا ربي هديني؟ وعرفتي هذا وراه كان واحد السكيري واحد. شوف، هذاك الشيء خصو يتستر. تستر والله، يا انا اللي غنشوك. اه شوف، خصو يتستر داك الشيء، حشومه ما تبقاش بيه. وكان كيطير مع الطيور وكان كيدخل حتى ل2 الليل، كان كيمشي مع صحابو. قولي انت. وانا سد عليا كاع، سد عليا ويعلم الشراجم. خاصني نبقى نعاود لكم، اللي بغى بحال هادشي البنات نعاود لكم. زعما درت شي انجاز صافي. راه ما بقاش شي نجي قلت لك الله يجعل ذنوبهم على رقبتهم. علاش؟ يكون فيه تحلف ناكلو هنايا. علاش؟ ما نعرفوش. وحيت هاد السيد راه تنعرفو راجل المؤمن، ما يمكنليش انا شي حاجة حرام. وها انت هو براسو كاتب ذبح اسلامي. يعني مؤمن. وهاد الثور هذا والله هذا ديال اش يقولوا ليه، هذا ديال زعير، النوع هذا زعري هاد البقر هذا. ونزيدك الريحه، تتشمي ريحه ديال اللحم، غير هي داخله فيها ريحه الحوت شي شويه. اويلي. والله تيكونوا دايرين فيها حتى الطون. باينه. نقول لك. انا بنات كاع ما كناكلو كاع. والله الا كاينه ريحه الطون. دابا هذا ب 1680 بزاف يا يونس. هو normalement. normalement بزاف. تيعجبك. انا بحال دابا انا دابا شريت. والله الا فيه ما يدار، فيه ما يتكال، هذا وزوين والله حتى مخير والله. ما عرفتش. لا زوين هذا الكاشير، هذا احسن كاشير هو. هكا زيدك الخبزة ومقرمله. لا هو صافي راك لي جوج. زيدك زيدك. لا لا صافي. مقرمل. لا شبعت. سخنتو. لا لا شبعت والله.